عيد فطر سعيد وكل عام وانتو بألف خير. هلا أنا صار لي 17 سنة برا سوريا، بس ما راح علي ولا عيد وأنا من غير ما أني احتفل وحسس البيت والعيلة والأولاد بالعيد، لأني عن جد أجواء العيد نحن اللي بنخلقها، ما بصير حدا يقول ما في عيد وفي عيد. وحتى لو عنا دوامات مدارس أي شيء نحن بنوقف كل شيء وبناخد إجازات بهاليوم. رغم كان عندي ضيوف بآخر رمضان وعندي شوية انشغالات بالعيد، بس ما قدرت ما مشي العيد من غير ما أجهز الكليشة ورز بحليب والجيلو. طبعا أنا عاملة بيتي فور وكذا شغلة تانية. وأهم شي بالعيد هي عندي عيدية الأولاد، وأنا بساوي لهم هيك مجموعة سكاكر أو حلويات خاصة فيهم مع العيدية. أهم شي إني فرح الأولاد، وأنا بفرح كتير وقت شوفهم مبسوطين. وأكيد أنا عم ساوي غدا يوم العيد، رح أورجيكم إن شاء الله بكرة كل شي. كل عام وأنتم بألف خير. أبشروا عاد العيد وعادت الأناشيد، نرقص نتصافح ونغني ونفعل ما نريد. افتحوا الأبواب هيا هيا هيا، أضيئوا الطرقات هيا هيا هيا، والمقاهي والنوادي وقاعات السينما. أرني وجهك يضحك وبدون كمامات، ودعوني أتباهى بردائي الجديد. افتحوا الأبواب هيا هيا هيا، أضيئوا.